السلام عليكم البنات، واش اخباركم؟ نتمنى تكونوا في اطيب الاحوال ان شاء الله وفي تمام الصحه والعافيه. فكما شفتوا يا البنات، اليوم جبت لكم بليغات. دائما في العواشر تنحضروا المعسلات، البليغات الشباكيه، المقروط. فقلت علاش لا ما نشاركش مع البنات البليغات بالزلجلان واللوز. فغادي نبداو ان شاء الله بالمقادير وطريقه التحضير. فكما كتشوفوا معايا البنات، خديت واحد القطريه ودعت فيها عندي هنايا 400 غرام ديال الزلجلان اللي تيكون مغسول ومنقي وما كنحمروش، وعندي هنايا 600 غرام ديال الدقيق ديال الحلويات، كذلك واحد ساشي من خميره الحلويات، معلقه كبيره ديال القرفه، رشيشه ديال الملح، 4 ديال المعالق ديال الزيت اللي تيكونوا كبار، مع 2 ديال المعالق ديال الزبده المذابه. يستحسن زبدة تكون يعني يا ديال البواطة يا نباتية. كذلك تنضيف صفار بيضة. عندي هنايا ماء الزهر باش غادي نجمع العجين ديالي. فهانتم البنات، غادي نوضع 4 ديال المعالق ديال الزيت على دوك 2 ديال المعالق ديال الزبده. فإلا ما كانش عندكم زبده فاكتفيو ب6 ديال المعالق ديال الزيت. وإلا بغيتو عاوتاني ما ديروش يعني كنخلطوا ما بيناتهم يستحسن. فهانتم البنات، دابا غادي نخلط كامل دوك النواشف كما كتشوفوا معايا، ديك زلجلان وكذلك الدقيق، زائد خميره الحلويات ورشيشه ديال الملحه ومعلقه كبيره ديال القرفه. وإلا بغينا نزيدو النافع وحبه حلاوه حتى هما كنضيفوهم، فانا هنا ما ضفتهمش، اكتفيت فقط بالقرفه. هانتم البنات، كنحاول انني ندمج الخليط ديالي مزيان، كامل هاد المكونات يندمجوا ليا مع بعضياتهم. هنايا غادي نضيف داك الزبده والزيت، وكذلك غادي نضيف صفار بيضه. انا هنا كانوا عندي 2 ديال الصفار البيض، فضروري ما غادي نكتفي غير بوحده. غادي نحاول انني كما كنقولوا ندخل داك الزيت وداك البيض في الدقيق وفي الزلجلان باش كتجينا فتيه. يعني كل مكون ضفناه يعني في الخليط ديالنا ضروري ما تنعطيولو الخاطر وكنخدموه مزيان، حيت الدور ديالو كل حاجه وراه عندها الدور ديالها في هاد المكونات. فهانتم البنات، كنحاول انني ندخل كامل دوك المكونات مع بعضياتهم حتى كيتجانسوا ليا مزيان. هانتم البنات، وهنا علاش ما كنديروش الجلجلان محمر، حيت ديجا غادي نقليو البليغه ديالنا. الا درناه محمر فغادي يتحرق لينا الزلجلان. هنايا غادي نجيب ماء الزهر. هانتم البنات، كنبقى كنضيف بالتدريج. وإلا كان عندكم شتوما زهر كان عندكم يعني مجهد بزاف، فيمكن لينا اننا نضيفوا له الماء. فهانتم البنات، هنايا جمعت العجينه ديالي كامله وكندلكوها، يعني ما كتكون مرخوفه، ما كتكون قاصحه بحال العجينه ديال الشباكيه. تنوضعها في واحد البلاستيك غذائي وتنخليها كترتاح لمده ديال 1 ساعتين، وعدا كنبدا كنسرح فيها. فهانتم البنات، الا كانت كتلصق معكم فوق سطح العمل عفوا، فيمكن لينا يعني تستعملوا بلاستيكات، يعني كتسرحوها بين 2 بلاستيكات بحال كنسرحوا الصابلي، يعني ما نستعنوش بالدقيق، فيستحسن اننا نسرحوها بين 2 بلاستيكات احسن. فهانتم البنات، هنايا بعد ما سرحتها اللي كتكون ماشي رقيقه بزاف وماشي غليظه، هنايا عندي هنايا اما غادي نخدم بالجراره او لا غادي نخدم بداك المرشم المربع. فانايا كنفضل بالنسبه ليا يعني من خدمت يعني هذا الاخر خدمتها بالمرشم المربع كامل، خدمتهم به حيت جاوني قد في العبار، وحتى الخدمه يعني سهلت عليا، ما كانش عندي صعيبه بزاف. فانتم الجراره ديما غادي نمشيو عوج مع دابا الجلجلان يعني باقي حبوب، فهمتوا؟ يعني ما كيعطيناش الضوء اننا ندوزو الجراره دغيا. فهانتم البنات، كناخذوا واحد المربع كارو هكذا وكنبقاو نقبطوه ما بين صباعنا دوك القنات ديال البليغات، كيجيو
ناجحين 100%. فهانتوما اللي كنتشوفوها البنات، ملي كنشوفوا ان العجينه ديالنا ما هبطاتش يعني العجينه ديالنا راها ناجحه. هنا بعد ما ساليت كامل الكميه ديال البليغه ديالي، كنخليهم انا تينشفوا، كنخليهم تحت شي سريجمه او لا في البالكون، كنخليهم كينشفوا مزيان البنات، باش هكذا في القلي تيبقاو لينا كما خدمناهم كما تيبقاو. هنايا تنسخن الزيت شويه وكنبدا كنقلي. فكما كتشوفوا الاضاءه راها ناقصه بزاف، ولكن حيت راه الليل دابا، فهانتوما البنات انا كنبغي نخدمهم يعني من نشفوا بغيت نقليهم نتسنى يعني نحيدهم عليا من الطريق، وكذلك باش نديرهم في العسل تيباتوا فيها ليله كامله. هنايا كناخد حبه وتنشوف الا بدات كدير يعني كتفشفش، صافي انا غادي نبدا نلوح في البليغات ديالي وتنقص عليهم العافيه باش كيطيبوا من الداخل. فهانتوما البنات يعني كلشي كيكون حدايا، العسل كنكون مبعده غير واحد شويه، يعني المقله اللي كنسالي منها تطيب صافي كتبان البليغه ديالنا ملي كطيب عفوا تنحيدوها وكنشفها مزيان من الزيت وكنوضعها في العسل. هنايا خليتها باتت ليله كامله. هنا كان عندي اللوز مقلي كنقليه مسبقا وكنوضعو في واحد القنينه زجاجيه وكنحطو في الثلاجه تيبقى هو كنعمر به البليغات ديالي على هذا الشكل هذا. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال البليغه ديالنا. فكنتمنى انهم ينالوا الاستحسان ديالكم والاعجاب ديالكم. فالبنات سمحوا لي ما حليت معكم حتى شي وحيده، ولكن ان شاء الله فيديوهات قادمه غادي نحلها معكم. فانتم البنات كيجيو هشاش بزاف البنات وزوينين لا في الشكل ديالهم لا في المذاق ديالهم. فكنتمنى انهم ينالوا الاستحسان ديالكم والاعجاب ديالكم. فبالصحه والراحه وحتى الفيديو مقبل ان شاء الله.